ونمسي على متابعينا ونقول لهم تعالوا شوفوا الحلو مالتنا هالمرة غير. طبعا حبينا نسوي كنافه متابعينا. شوفوا هنا عندنا الجبنة موزاريلا وعندنا القشطه نوعين حبايبي، وهنا عندنا الشعرية. اكيد راح نسوي كنافه حبايبي، صارت روعه. طبعا هنا القطر مالتنا درنا على الكنافه، طلعناها من الفرن على درجه حرارة 180 درجه حبايبي. طبعا وبيما المتابعين سويناها بالسمنه البلدية، صارت ولا اروع. وشوفوا لها الشقار الحلو ضيم صارت. سهمكم العافية حبايبنا، لا تنسونا من اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس حبايب روحي.